حلوين، شلونكم؟ اليوم عندنا هاي الرسم، يعني نلون بيها. هم راسميها، wow، هم راسميها واحنا نلونها. بعاني مالتي صعبة. شوفوا، هنا مخلينا ارقام. هنا ألوان مخلينا. لحظة يا. وهنا نخبط الألوان. هنا نخبط الالوان. وهاي شنو؟ نرسم صورة. صورة. شنو مخليها إلنا؟ شنو حتى مخلين الألوان بيها أرقام، وهنا أكو أرقام لازم نلون نفسهن. اي، بس هي ملونة يعني، شوفوها. وهنا طبعا حيبقى بين هذين الالوان باقي. وشنو؟ وهاي لوحة نطبع بيها ايديناتنا، انا واختي وماما وبابا. وهنا بالنص نكتب أحلى عائلة. إلي، شوفوا مالتك هاي، شوفوا هاي، عرفتوها قبل ما اشرحها. اللوحة الشذرية، انه شنو هو مخليكم هنا شذر، شوفوا، وهنا مخليكم صمغ. اي، وبعد هنا مخليكم قلم على صمغ. نخلي صمغ ونخلي عشن وبعدين نلزقها على اللوحة. كلش حلوات. هنا اكو الصورة صغيرة ملونة. هنا عندنا ارقام، رقم 1، رقم 1 الوردي، فنلون رقم 1 هنا يعني. فرحانة. رقم 1 نلونها وردي، وبعدين ما تخلصون الوردي والثاني برتقالي، وهكذا يعني. يلا نبلش، يلا على كيفك ايدي، بس مو كلش. يلا نبدأ منه. كلش قليل. اوه، فكرة حلوة. okay، رقم 1. أول شي يعني هو الصعب أو مو الصعب، السهل. أول شي. الوردي. أنا هم من اللون، يعني طبعا أحلى فيديو شفته في حياتي. حتى أنا. يعني أنا أحب شغلات هيك، الرسم والتلوين، أحب هواية. بعد مو رسمنا قبل، شنو حبيتي؟ لونا. ها، لونا صدق. إلي تخلط بين الرسم والتلوين بعد. ها. بس هو حلو التلوين هيجي. أحبه هواية أني. حتى أنا. انتوا ما تحبون؟ اكتبوا لي بالتعليقات. نوصف لونا، شو اسمه، لون وردي رقم 1. شوفوا، شوفوا هنا طبعا جبنا ماي حتى نغسل بيها الفرشة. هسه حنلون رقم 2. يلا. يلا. نتحمس. أنا لون برتقالي. أنا هم برتقالي. أوه. على كيفك. طاعين طاعين الرقم وتلونين، صح؟ صح. شو؟ أنا قالت لي لون برتقال، بس أريد تلقى رقم 2. أنا أريد مساعدة. ليش؟ ماكو رقم 2. دورك يا؟ دور وياي. بس لا هسه يطلع الشعر. لا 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 لا، لقيتك هنا. لحظة لحظة، شقفتني. لا، هذا رقم 12، زين الأول. Oh my God، فد شي. Okay، هسه خلصت من اللون الازرق، او ما خلصت، يمكن اكو بعد. متأكدة؟ Okay. إيلين. نعم. وين وصلت؟ بعد. بعدك؟ أوه، أنا رقم 2 أكو. رقم 2. هسه أنا خلصت رقم 3، هسه رقم 4، لون بنفسجي. تأكدي. اتأكدت، ما أعرف اسمها. المهم وصلت رقم 4. Okay. 4 يعني بنفسجي. وين البنفسجي؟ هذا. خذ شوية، اي. شلون صارت؟ خل ألقى لون 4. رقم 4، شو ما تلقى رقم. هسه لازم نشوف لون شعرها. شوفوا، هسه احنا شنو خلينا لون بنفسجي، راح نخبط لون سمائي. إيه، شنو هسه خبطنا؟ شنو هسه نخبط؟ لا صار، wow، حلو. حلو. Wow، كلش حلو اللون. يصير لون بنفسجي لو لون شعرها. حلو لون شعرها. انت هسه خبطتي ألوان؟ أوه، بعد لحد الآن مخاطر. أنا وصلت لون أزرق، رقم 3. يا بعدك، أنا رقم 4 أو رقم 12. بس آخذ منها لون حلو، اللون طلع. مو آخذ منها وأخبط منها، لا، والخبط مع اللون. وين وصلتي؟ بعدني بالأسود. باي. بعد هنا. خلصت اللون الرابع ايلين واخيرا. شوية الأطراف صعبة. اللون 12. وين؟ لون 12 هو الأخير، بس أنا مسويته يعني مو الأخير، بعد لي الثامن والتاسع مو مسويتهم. فقلت أريد أسوي البنية. شوي لا أخذ الوردي. يا قلم. wow، كلش حلوة، بس شوفوها. ركزي، أنا بس آخذ لون تطلع لي شغلة، يعني يقول لي هاي لونيها. okay، يعني ليش من ألون يجي أسوي؟ ليش كون راح أنام؟ فتح عيني، فتحي عيني. هذا خشم مشكوراتي، مو خشمها، لون بشرة وجهها باع نفس البشرة باعوا. شنو هذا؟ طبعا كملنا أنا وأختي، شوفوا اسمه التلوين. كتبوا بالتعليقات يا هي الأحلى، إذا عجبتكم اكتبوا رهف، وإذا عجبتكم مال إيلين كتبوا إيلين. شوفوها. خلصنا هاي الرسمة. هنا هذين الألوان الأكريليك، إيه، وهنا لوحة نطبع بيها ايديناتنا. هنا أنا وأختي وماما وبابا. خلينا هنا سفرة حتى لا يتوسخ الميز، وهنا خلينا اللون بنفسج. أنا أحب البنفسجي هواية، وإيلي تحب الوردي، هيك حنسوي لها بيدنا ونطبعها هنا. شوفوا طبعنا ايدنا كلش حلوة. هسه ماما وبابا يطبعون ايدهم. هنا طبعنا ايديناتنا. هنا اني، هنا ماما، هنا بابا، هنا رهف. هنا كتبنا احلى عائلة. شوفوها. ان شاء الله عجبكم هذا الفيديو واستمتعتوا. لا تنسوا ال like وال share و subscribe. هنا أسويها بغير فيديو. شوفوها. Bye.